بسم الله الرحمن الرحيم يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران الله الله إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. الله، بس ما تتنفس يا اسد. هذا كمان مره. ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته